على اساس غادي نوضوا نكافحوا. صافي، حنا ما عندنا العيب لا معاكم ولا مع السي اتحاد شيران، وما عندي العيب حتى مع واحد منكم. خونا دائما كتوي الصفحات. حنايا اولا استثناء كولاد بني مكاده، ماشي كرئيس بني مكاده، وهاد المشاكل كنعانيوها كاملين. ملي كنجيو للمدار ديال البنك الشعبي، rond-point البنك الشعبي، كنلقاو اشكال. ملي كنمشيو على اشنات كنلقاو اشكال. ملي كنعاودوا على الطريق الدائري رقم 9 كنوصلوا لل rond-point اللي حدا الضحى كنلقاو مشكل. هنا كاين واحد التصور عند الجماعة وعند المجالس المقاطعات من اجل توحيد الرؤية او استراتيجية جديدة من اجل المشكل ديال السير والجولان، وهذا كان نقطة في جدول الاعمال عملنا في الدورة السابقه. وانتم لاحظتوا حتى الموظف والسيدة اللي مكلفة على القطاع ما كانوش يحضروا، على اساس بالنسبة لي اللي عندهم لا مبالاة. المهم هما عيشه دين التفويضات والتكليفات، والموظف كيعمل اللي بغى. انا قلت في البدايه، كتلاحظ السيدة كتجي كتعمل الطلب اليوم، غدا كتوقع plaque interdit في الحوم بين عشية وضحاها. ما كاينش واحد الاستراتيجيه، ما كاينش واحد الوضوح، ولا هذا التدبير هذا القطاع عبارة عن واحد الوسيلة غنعملوا بها السياسة وعرضوا بها الخواطر. الاشكال المطروح في بني مكاده على مشكل على شارع القدس والشارع ديال بيرشيفا، وحنا كنا عندنا نقاط في جدول الاعمال في المرحلة السابقة ورفعنا ملتمس على اساس باش يكونوا باركيات تحت الارض، واخترنا الاماكن لا على مستوى المنطقة الثانية ولا على مستوى الدائرة الاولى. كنا اخترنا، نعطيك على سبيل المثال، جرده ديال بيرشيفا، الحمد لله استثمرت فيها فلوس كبيره، ولكن مع الاسف الشديد هيدا كنقولوا نحاولوا ما امكن كيفاش نضحيو، كيفاش نعملوا واحد parking تحت الارض اللي نقدروا نحلوا به الاشكال. الشارع ديال المملكة العربية السعوديه، كتلاحظ من rond-point ديال اهلان الى البنك الشعبي لا باس به، ولكن ملي كنوصلوا لل rond-point تما هو النقطة اللي كتخلق مشكل، حيث ما كاينش، ما عندك كيف توسع وما عندك كيف تزيد. حنايا يمكن ندير واحد الطريقه، الناس اللي طالعين على اهلا نحاولوا ما امكن ما يجيوش على اهلا، ما يطلعوش. كنحاولوا ما امكن الفكرة ديالنا على اساس يمشيو يخرجوا في مدرسه الحسن الثاني، ومن بعد دار واحد ال rond-point يبقاو يرجعوا. الشارع اللي كيخرج على السناد يدي ما يجيب، هادو باش نقدروا نحلوا بعض الاشكاليات ديك ال rond-point. المستوى ديال شارع القدس كنحاولوا كنفكروا على اساس كنديروا له واحد الدراسة، لاساس غادي نحاولوا ما امكن كيفاش نوسعوا الشارع ويكون الشارع كيدي ثلاثة وكيجيب ثلاثة ويقدر يتوسع ويحل لنا مشكل. ولكن كاين بعض النقاط اللي غادي نقول لك خص يتم فيها قرارات ديال مساطر النزع الملكية وقرارات ديال الهدم باش نقدروا نتوسعوا بعض الاماكن. بالنسبة لاشناد، بالنسبة للزنقه الحصور، الزنقة الحصور كنفكروا على اساس غنعملوا اسواق. انا قلتها في البدايه، دابا عاد نسيت هذا الموضوع، على اساس نديروا اسواق القرب اللي تكون قريبه. انا قلت لك يكونوا فيها 10 المحلات التجارية او 15 او 20 ونتنقلوا لجهة اخرى، حيت حنا جينا من ناحية السوق يمكن لي انا ما يمكنليش نتسخر. انا قلت لك دابا عاد حنا كنتسخروا، كل واحد كيفاش كيتسخر بالطريقة ديالو، واحد بالبريطه على حسب الشهر ديالو، واحد بالكنزه، وكل واحد كيفاش. انا قلت لك بدايه، ثانيا وثالثا خصنا كيفاش هاد الرخص كيفاش نحددوها. مواد غذائيه، ما يمكنش واحد الانسان كيبيع مواد غذائية وكيبيع الخضار، وهذاك مول الخضرة اللي في السوق حتى واحد ما يمشي عنده. حنا كنحاولوا ما امكن كيفاش نديروا الترخيصات، اللي كيبيع الخضرة خصو يكون في السوق، والمواد الغذائية تبقى داخل الاحياء، باش نقدروا نوصلوا لشي حل من الحلول باش نقدروا نحلوا ديك الاشكال. حيت كتعرفوا ديك الزنقة الحصور هذيك من البداية ديال المقاطعة بني مكادة، ديك المنطقة كانت كتعرف واحد الرواج اقتصادي. ملي وقفنا السوق ديال بيرشيفا الناس انتقلوا من ديك الزنقه، بداو كيهزوا الصنادق ديالهم من السوق ديال كورزيانا وبداو كيمشيو من تما، حيت المواد ديالهم ما كتباعش، بداو كيمشيو من تما وتخلق واحد السوق تما. اذا اليوم خصنا كمقاطعه نشوفوا الارض، كاينه الارض تما، ونقدروا نوفروا واحد الوعاء العقاري ونقدروا نجمعوا هاد الناس هادو وندخلوهم تما ونقدروا نحلوا هذا الاشكال.